هندخل بعد كده على نموذج تاني، وهو عبارة عن 3 شموع بقى مع بعض مش شمعتين. يعني احنا خدنا الشمعتين ورا بعض كان منهم الانجلفنج او الابتلاع. هناخد طيب لو 3 شموع عاملين شكل معين، ايه الشكل ده واسمه ايه وبيعمل ايه؟ هنبدأ بأول واحد، نموذج اسمه نموذج نجمة المساء او الايفنينج ستار. وده بيتكون من 3 شموع. بيكون شكلهم عامل ازاي؟ اول حاجة بيكون عندي شمعة خضراء كبيرة بالمنظر ده كده. طيب الشمعة الخضراء الكبيرة دي تكون جاية بعد اتجاه ايه؟ صاعد. حلو. وبعديها تكون عندي شمعة خضراء تانية صغيرة كده بس ليها خصائص معينة هنقولها. احنا هنسمي الشمعة دي رقم 1 والشمعة دي رقم 2، وبعدين يجي شمعة رقم 3 تكون لونها أحمر وتكون عاملة ايه؟ عاملة كده أصغر شوية من رقم 1 بس ايه؟ أدنى من رقم 2. طيب النموذج ده بيتكون من 3 شموع. بيجي في نهاية الاتجاه الصاعد زي ما احنا موضحين، يشير لاحتمال ايه؟ انعكاس الاتجاه. خلاص. طيب الشمعة رقم 1 لازم تكون شمعة صاعدة كبيرة زي ما احنا ايه عاملين هنا كده اهي. الشمعة رقم 1 شمعة صاعدة كبيرة. طيب الشمعة رقم 2 بقى مالها؟ لازم تكون جسمها صغير ويكون الديل بتاعها أعلى من الشمعة رقم 1، ويكون أعلى حاجة في النموذج. يعني أعلى ديل ده أعلى نقطة في النموذج كله، ما يكونش ديل رقم 3 أو ديل رقم 1 أعلى منه. خلاص. ويكون زي ما قلنا إن جسمها إيه؟ صغير كده. طيب إيه اللي بعد كده؟ إن الشمعة رقم 3 الحمراء دي تكون شمعة هابطة كبيرة. أحيانا ممكن جسمها ده يكون أكبر منين؟ من الشمعة رقم 1. يعني إذا كانت كده تمام، أو إذا كانت أكبر من كده تمام أكتر، مفيش أي مشكلة. المهم ان هي تكون ايه؟ قد او اكبر من رقم 1، واكبر طبعا من ايه؟ من رقم 2. لازم تتجاوز دي الشمعة رقم 2. النموذج اللي احنا شايفينه قدامنا ده اسمه نموذج نجمة المساء، وزي ما قلنا بيجي في نهاية اتجاه الصاعد. وايه اللي يحصل؟ بيعكس الاتجاه. تمام. ده مثال على نموذج الايفنينج ستار او نموذج نجمة المساء. زي ما احنا قلنا، زي ما قلنا بيتكون من 3 شموع. الشمعة رقم 1 بتبقى شمعة صاعدة كبيرة. الشمعة رقم 2 لازم يكون ديلها أعلى منهم كلهم ويكون جسمها صغير أهو. والشمعة رقم 3 تكون هابطة وكبيرة، ممكن تتجاوز أو لأ الشمعة رقم 1. فالمنظر أهو بالظبط زي ما احنا شرحناه، فبيشير لانعكاس الاتجاه. أنا عندي هنا اتجاه صاعد، إيه اللي حصل هنا؟ انعكاس الاتجاه. طيب نفس المنظر ده لو قلبناه، لو قلنا ان نفس القصه دي حصلت في الاتجاه الهابط، ليها نموذج برضو؟ ليها نموذج، وده اللي احنا هناخده مع بعض دلوقتي. نموذج نجمة الصباح، عكس اللي فاتت مورنينج ستار. وده برضو بيتكون من 3 شموع، ولكن ده في نهاية الاتجاه الايه؟ الهابط. يعني بيكون عندي شموع هابطة كده، يجي عندي شمعة هابطة كبيرة نفس اللي احنا قلناه في اللي فات بالظبط. ماشي. بعديها تيجي شمعة هابطة برضو بس جسمها صغير وديلها معدي ديل اللي بعديها. وبعديها بقى العكس، هنا يجي ايه؟ واحدة صاعدة كبيرة كده. الانديكيشن ايه؟ ان الشمعة رقم 1 هابطة كبيرة. رقم 2 ان ديل الشمعة رقم 2 ادنى نقطة، مفيش حاجة تاني معديها، ويكون جسمها صغير. الشمعة رقم 3 تيجي صاعدة ايه؟ وكبيرة بالمنظر ده. اهو الشكل ده كده، الشكل ده كده اسمه ايه؟ اسمه نموذج نجمة الصباح. طيب بيفيدني بايه او هعرف منه ايه؟ هعرف برضو منه ان انعكاس الاتجاه، ان الاتجاه الهابط خلص والاتجاه الصاعد بدأ يظهر. ماشي. ده كده اسمه نموذج نجمة الصباح. ده مثال على النموذج اللي احنا لسه قايلينه، نموذج نجمة الصباح. انا عندي اهو اتجاه هابط، جينا في اخر الاتجاه الهابط في 3 شموع. عندي شمعة هابطة كبيرة، الشمعة اللي بعديها جسمها صغير والديل بتاعها اقل نقطة، وبعدين الشمعة اللي بعديها شمعة كبيرة. طيب أنا عايز أقول لكم على حاجة. المثال ده كده لما نيجي أهو، خلينا نبص على الحتة دي عشان يبقى عليها زوم. أنا عندي هنا أكتر من نموذج مع بعض.
لو انا خدت الثلاث شموع مع بعض هقول ان ده نموذج نجمه الصباح المورنينج ستار، وده بيعكس الاتجاه، مفيش اي مشكله. طب لو انا واحد تاني يقول لي ايه، يقول لي اه لا، طب ما الشمعه اللي في النص دي شكلها كده شبه الايه، الهامر المقلوب، صح؟ ديلها صغير من تحت وجسمها صغير وديلها اللي فوق طويل، فدي برضو انعكاس اتجاه، ده كده صح؟ اه صح، مفيش اي مشكله. واحد تاني يقول لي طب ما انا لو خدت الشمعه اللي في النص والشمعه الثالثه، هقول لك ان الشمعه رقم 3 بلعت كل الشمعه اللي قبليها وهي جايه في نهايه اتجاه، فده ممكن يكون انجلفنج او ابتلاع شرائي، صح برضه. كلهم في الاخر بيقول لك ان في انعكاس في الاتجاه، صح كده؟ اه. طب انا كان اتجاهي ايه؟ هابط. اللي شاف دي واللي شاف دي واللي شاف دي كلهم هيقولوا ان في انعكاس في الاتجاه، ويبقى اتجاه ايه؟ صاعد، صح كده؟ وبالتالي كلنا صح. اه. لكن كل ما كان النموذج اتكون على شموع عددها اكبر، كل ما كان النموذج ده اقوى. يعني لو انا شفت نموذج على شمعة واحدة وانت شفته على 2، انت احسن مني. لو انا شفته على 3، انت احسن مني. اللي يشوفه على 4 يبقى احسن واحسن، وهكذا. كل ما عدد الشموع زاد يكونوا شكل معين او نموذج معين، كل ما كان القوة بتاعة النموذج ده او الفعالية بتاعته اقوى، يعني انعكاسه اقوى. تمام؟ حلو جدا.